السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم على رسول الله. مرحبا بكم معايا في حلويات نور، ومرحبا بكم ايضا في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفتنا اليوم ان شاء الله راح تكون هذا الانترومي. كما راكم تشاهدوا حضرتها بطريقة بزاف رائعة وشكل راقي جدا، وتجي رائعة البنات. الذوق تاعها يهبل يهبل. وما طريقة تحضيرها سهلة جدا وما هيش كامل معقدة. بدون إطالة نروح نشوفوا مع بعض المقادير وطريقة التحضير، وفرجة ممتعة. نبدأ على بركة الله. وهنا يا البنات أنا سبقت وحضرت البسكوي ولا وصفة البسكوي اللي دائما حضرها معاكم. راح أخلي لكم روابط عديدة لنفس الوصفة بالتفصيل، خليها لكم في صندوق الوصف. هكا يعني اللي تحب تحضر ترجع لهذوك الروابط وتحضر الوصفة هذه يعني بكامل تفاصيلها. هنا برك انا ما حبيتش ندي وقت بزاف من الفيديو، هكا به ما يجيكمش مارق ويجيكم طويل بزاف. فوالا هنا بعد ما تحصلت على هذا الخليط راح نحطه هكا في صينية الفرن وندخلو يطيب على درجة 170 درجة. اما مدة الطهي تتراوح من 10 حتى 12 او 15 دقيقة. كما قلت لكم سابقا في فيديوهات عديدة، الوصفة هذه تقدروا تحضروا بها باتيسري لي ترونش والبسكوي غولي. وصفة ناجحة جدا يا البنات، جربوها ما راحش تندموا. فوالا راح نحط البسكويت تاعي هنا يطيب ونروح نحضره مع بعض جولي البرتقال. نحتاج في وصفة الجولي الكأس من عصير البرتقال، نحطه في الكاسرونة بهذا الشكل، ونضيف عليه ملعقة واحدة من السكر وملعقة واحدة من النشا. راح نخلطهم مليح مليح يا البنات، ونحطهم فوق نار متوسطة مع التحريك المستمر، يعني حتى تشوفوا الكريمة تاعكم ثقالت ولا بدات تعقد. في هذا الأثناء راح نجيب مقدار 5 غرام من الجيلاتين، ضروري في هذه الوصفة يا البنات. والجيلاتين اللي نستعملوه درت لكم النوعية تاعو المرة الماضية، جيلاتين بقري. المهم نحتاج 5 غرام، ذوبته في ملعقة واحدة من الماء. راح اخليه جانبا حتى يشرب كامل هذاك الماء. وهنا الكريمة تاعنا بعد ما بدات تعقد كما راكم تشاهدوا، انا يعني زربت نحيتها شوية، لكن نتوما خلوها تزيد تعقد شوية اكثر. المهم بعد ما تنحوها وهي سخونة حطوا لها هذاك الجيلاتين باه يذوب معاها. فوالا بهذا الشكل حتى يذوب كامل، لازم تأكدوا انه كامل هذاك الجيلاتين ذاب. بعدها هنا البنات راح نجيب هذا السيركل، غلفته بالبابي فين كما راكم تشاهدوا. هو من المفروض نستعمل شكل المربع لكن ما عنديش، اذا استعملت هذا الدائرة ما كاش مشكل. بعد راح نقسمه على شكل مربع. حطيت الجولي تاعي داخل السيركل كما راكم تشاهدوا، وحطيته في هذا الصحن. راح ندخله للمجمد لمدة 2 سوايع كاملين حتى يجمد ويتماسك جيدا. نمر هنا لتحضير الكريمة وموس الشوكولا. نحتاج فيها مقدار 250 غرام من الشوكولا بالحليب، ونحتاج ايضا مقدار 200 غرام من الكريمة الطازجة. راح نحط الكريمة مع الشوكولا بهذا الشكل. تقدروا هنا تعوضوا الكريمه الطازجه بالكريمه السائله، ما كان حتى مشكل. راح نحط الكل في حمام مائي مع التحريك مره على مره حتى تذوب كامل هذيك الشوكولا. راح نجيب هنا كميه اخرى من الكريمه حوالي 300 غرام. الكريمه اللي نستعملها هذه هي البنات بطوش. تقدروا دائما كما قلت لكم تعوضوا الكريمه الطازجه بالكريمه السائله. وهنا من الجانب الآخر جبت مقدار 10 غرام من الجيلاتين، حطيتها في ربع كأس من الماء. راح أخليه جانبا حتى يشرب كامل هذاك الماء. راح نخلط هنا بالخلاط الكهربائي الكريمة الطازجة جيدا، ما خلطهاش يعني مليح حتى تولي كامل متماسكة. نخلطها غير شوية بهذا الشكل حتى يتضاعف شوية الحجم تاعها برك. بعدها راح نجيب خليط الكريمة الطازجة والشوكولا اللي حطيتهم في حمام مائي. في هذا الأثناء وهما سخونين راح نضيف لهم الجيلاتين اللي كنا حطيناه في الماء باه يشرب كامل هذاك الماء. فوالا راح نخلط مليح الجيلاتين مع الشوكولا بهذه الطريقة حتى يذوب كامل. اذا كما راكم تشاهدوا بهذه الطريقة راح نحط الشوكولا مع الكريمة بهذا الشكل، ونخلط جيدا بالخلاط الكهربائي، ولا تقدروا يعني تخلطوا برك بسباتيلا ولا بلا ماغيز. انا هنا خلطت بالخلط الكهربائي، لكن في الاخير استعملت لا ماغيز احسن. دروك تشوفوا الشوكولا اللي قاعده تراهي كامل لتحت. المهم هنا تخلطوا مليح الكريمه تاعكم يا البنات بهذا الشكل،
وهنا نعتذر منكم بزاف، يعني تكونوا لاحظتوا تغيير في صوتي، راني بلا غريب ولا راني في حالة. دعواتكم بالشفاء حبيباتي. فوالا، اذا هنا بعد ما خلطت مليح الكريمه تاعي راح نرجع مرة اخرى للبسكويت. اذا هذا شكل البسكويت تاعنا بعد ما طاب. راح نقسمه هنا على حسب هذا السارسو ولا هذا الاطار. نجيب القطعة ولا الطبقة الاولى، نثبت عليها الاطار بهذا الشكل، ونجيب كمية من الكريمة نحطها فوق البسكويت بهذا الطريقة. هنا البسكويت تاعي ما شربتوش يا البنات، اذا تحبوا تشربوه شربوه، لكن ماشي بزاف، يعني ما تكثرولوش بزاف. فوالا، اذا بعد ما حطيت الطبقه الاولى من الكريمه كما راكم تشاهدوا، نعاود نجبد هنا جولي البرتقال اللي كنا حطيناه في المجمد. هنا البنات لازم تخلوه يعني حتى يجمد، عطيوله وقته باه يجمد مليح. انا زربت عليه ونحيته، هو هكا هو يبان جامد، لكن يعني كي نحيته من البابي فيلم ما فهمتش ذابلي ولا ما عرفتش كيفاش. المهم نجيب هنا هذا القطعه تاع البسكوي اللي راح نحطها فوق الكريمه، ونحط فوقها جولي البرتقال. شوفوا هنا واش صرالي، شغل ذاب ولا ما عرفتش ولا ما عرفت واش صرا يعني بالضبط. المهم هنايا سقمته بهذه الطريقه، حطيته كطبقه وزدت حطيت فوقه طبقه اخرى من البسكويت، يعني حطيت زوج طبقات، طبقه تحت الجولي وطبقه فوق الجولي. فوالا بهذا الشكل. شوفوا انا ما كفاتنيش طبقه تماما، زدت غطيتها بهذاك الجزء ولا هذوك لي شوت اللي كانوا باقيين. المهم هنا البنات راني زدت حطيت كميه من الكريمه كما راكم تشاهدوا. حاولوا تعمروا مليح هذوك الفراغات كما راني ندير انا. حاولوا يعني تهبطوا الكريمه كامل لتحت باش تعمروا هذاك الفراغ اللي بين البسكويت بين السارسو. فوالا بهذا الشكل. وهنا راح نعاون روحي بالكوبات، راح نضغط عليها في نفس الوقت ونمشيها يعني باه نليسي الكريمه تاعي كامل. كي تضغطوا عليها البنات تضغطوا على الكريمه باه تهبط لتحت وتحكم بلاصتها مليح، هكا باه تجيكم لونطخومي تاعكم باهيه. راح نديسيها كامل وندخلها للمجمد ليله كامله من المستحسن، يعني اذا تحبوا حاجه تجيكم شابه وتجيكم على اوصولها خلوها ليله كامله. نروحو هنا نوجدو كلاصاج الشوكولا اللامع، واللي هي اخر خطوه في لونطخومي تاعنا. نحتاجو كاس الا ربع من السكر العادي، نحطه في الكاسرونه بهذا الشكل، ونضيف عليه كاس الا ربع من الماء. راح نزيد نضيف 2 ملاعق يكونوا معمرين من الكاكاو البني، وراح نضيف ايضا الكريمه فيما بعد. نخلط جيدا هذه المكونات اللي حطيتهم في الكاسرونه بهذا الشكل، خلطهم مليح مليح. راح نضيف الان كميه الكريمه. المقادير بالجرام يا البنات، هنا 100 جرام من الماء، 100 جرام من السكر العادي، و100 جرام من الكريمه الطازجه. اذا نخلطهم جيدا بالفو بهذا الشكل، وراح نحطهم فوق نار متوسطة مع تحريك المستمر حتى ياخذ الغلية الاولى. يعني كي يبدا يغلي على المرة الاولى راح تنحيه من فوق النار، ونضيف له هنايا كمية من الجيلاتين اللي هي 10 جرام. حطيتها في ربع كأس من الماء يعني حتى شرب كامل هذاك الماء، وضفت هنا لهذه المكونات كما راكم تشاهدوا. راح نحرك جيدا جدا حتى يذوب كامل هذاك الجيلاتين. راح نجيب هنا مقدار 150 جرام من الشوكولا بالحليب، نفرغ فوقها الخليط نتاعنا بهذا الشكل وهو سخون حتى تذوب الشوكولا جيدا. وهنا قعدوا تحركوا مليح يا البنات حتى تذوب كامل هذيك الشوكولا جيدا. بعدها راح نجيب البابي فيلم ونغطي على الكلاصاج تاعي، ونخليه ايضا يبات ليلة كاملة، هذا ضروري لنجاح الوصفة. وعلى الغدوة البنات عاودت رجعت للكلاصاج تاعي كما راكم تشاهدوا، لقيته جامد تماما ومتماسك جدا. هذا هو القوام تاعو، هكا يكون بعد ما تخلوه يبات ليله كامله. راح نحط الكلاصاج في حمام مائي ونخليه حتى يذوب كامل. نعاود نجبد ثاني لونطخومي كما راكم تشاهدوا راهي جامده تماما. نسي برك نحيها من هذاك الصحن فوالا بهذا الشكل، وراح نحاول نديمو ليها هنايا بهذا الطريقه. انا سافوها غير بلا قليل البنات باش تجيو لكم بسهوله. فوالا بهذا الشكل. راح نحطها مال فوق هذيك الغرفيه بهذا الشكل. تحبوا ديروا يعني كيسان ولا معليش، المهم حاجه تكون صحيحه باش ما تطيح لكمش.
نسيي برك نسقم هذه الاطراف ونجيب الكلاصاج تاعي بعد ما خليته ذاب تماما وعاود برد تماما. انا ما عنديش الترمومتر صراحة، لكن خليته حتى برد كامل، يعني عطيت له كامل الوقت حتى برد مليح. راح نقلاصي بيه بهذه الطريقة كما راكم تشاهدوا، وشوفوا كيفاش راهو بزاف بزاف هايل ولامع جدا. نعاود نغطي هنايا على الاطراف. هنا كاين اطراف يعني ما تغطاوليش، لكن زدت نحيت يعني من هذاك اللي راهو سايح في الصحن. نكمل التزيين هنا البنات بالكاوكاو المحمص والمطحون، نحطه على الاطراف بصح غير من تحت شويه، ماشي يعني كامل حتى للفوق، غير من تحت. هنا تحبوا ديروا كاوكاو ولا اللوز ولا البيستاش ولا حتى جوز الهند، زينوا به على الاطراف. وهنا راح نختم التزيين بقطع من الفراوله وشوكولا رافاييلو. ودائما تزيين نقولكم يعني يبقى اختياري، تزينوا الحلويات نتاعكم ولا لي طاق تاعكم كما تحبوا، الطريقه اللي تفضلوها دائما. فوالا البنات لونطرومي تاعنا راهي واجده. صراحه واش نقولكم خرجت تحفه تحفه تحفه. كنتوا طلبتوا مني بزاف هذه الوصفات الراقيه في الباتيسري. نتمنى ان شاء الله نكون يعني وفقت في تحضير هذا الوصفه، وان شاء الله يكون الشرح مفهوم وواضح، ويكونوا جميع يعني خطوات واضحين. ونتمنى ايضا جربوها جربوها ما راحش تندموا. ما تقولوش يعني بزاف معقده، ولا بالعكس والله حاولت نسهل لكم ونبسطلكم في جميع الخطوات. شوفوا انا الشكل تاع بعد ما قسمتها كيفاش راهي تبان. والله وصفه بزاف هايله وخرجت تهبل. اذا حبيباتي كانت هذه الوصفه اللي حبيت نشاركها معاكم اليوم. نتمنى من كل قلبي تعجبكم وتجربوها، ونتمنى ايضا اذا عجبتكم تشاركوها مع اصدقائكم واحبابكم للاستفاده. ما تنسونيش حبيباتي من دعواتكم بالشفاء. نخليكم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله.